غادي نبداو اول حاجه غادي نصحوا هاد لابليكاسيون هادي انا ديجا عطيتها لكم المفروض انكم فهمتوها. دابا غنشوفوا الحل ديال هاد لابليكاسيون هادي. soit C et D, deux points de l'espace, déterminons une équation de la sphère S de diamètre CD. باش نحددو l'équation cartésienne de la sphère S de diamètre CD كاينين جوج ديال لي ميثود ياك. غادي نبداو بلا première méthode ومن بعد غادي نشوفو لا deuxième méthode. نتوما بالنسبه للتمارين او هذا راه ممكن انكم تخدموا باي طريقه كتلقاوها سهله بالنسبه لكم. Donc, on la première méthode. On prend un point M de coordonnées x, y, z, un point de l'espace. M appartient, si le point M appartient à la sphère S, c'est équivalent à dire que Cm scalaire dm est égal à z à 0. دائما هاد العلاقة هادي كنخدمو بها امتى؟ إلا كان CD diamètre ديال la sphère S. إلا كان M كينتمي la sphère S automatiquement عندنا cm scalaire dm est égal à z à 0. d'accord. donc انا هنا باش نحسب هذا البرودوي سكالير شنو خصني؟ باش نحسب البرودوي سكالير خاصني لي كوردوني ديال الفيكتور cm و لي كوردوني ديال الفيكتور dm. دونك اول حاجه غادي نقلبوا على لي كوردوني ديال الفيكتور cm. تو سامبلومون شنو كنديروا لابسيس ديال بوين ام موان لابسيس ديال بوين سي x moins 2 عندنا هنايا 2 غنديرو y moins 4 عطانا y plus 4 z moins 1 عطانا z plus 1. دونك حنا خرجنا لي كوردوني ديال سي ام. غنديرو لا ميم ميثود باش اننا نخرجو لي كوردوني ديال الفيكتور دي ام. غادي نلقاو x moins 3 y plus 2 z moins 2. دابا فاش عندنا لي كوردوني ديال سي ام و دي ام باش نحسبو البرودوي سكالار تو سامبلومون شنو كنديرو؟ باش نحسبو البرودوي سكالار غادي نضربو لابسيس في لابسيس لوردوني في لوردوني والكوت هنايا في هاد الكوت هذا غيعطينا هاد الريزولطا هذا x moins 2 facteur x moins 3 y plus 4 facteur x y plus 2 z plus 1 facteur z moins 2. دونك هنايا شنو كيبقى لنا؟ كتبقى لنا غير اننا نشرو هادشي هذا. غادي نشرو هادشي كامل غادي نلقاو هاد الريزولطا هذا. غنلقاو x carré plus y carré plus z carré moins 5x plus 6y moins z plus 12 est égal à 0. دونك هادي اللي لقينا هنايا هي ليكواسيون كارتيزيان ديال لا سفير اس. داكوغ. دونك شنو لقينا هنايا؟ لقينا بلي فينالمون ليكواسيون كارتيزيان دو لا سفير اس. لقينا اون ليكواسيون كارتيزيان دو لا سفير اس. سي بون. دونك هادشي بالنسبه لا ميثود الاولى. لا ميثود الاولى كنخدم بهاد العلاقه هادي عقلوا عليها سي ام سكالير دي ام ايكال 0. كون كان مثلا عندي هنايا لا سفير اس دو ديامتر ا بي شنو غادي ندير؟ لا ميم شوز هنا غندير ا ام سكالير بي. عندي لو ديامتر او اف غندير اف ام سكالير او ام. دونك لا ميم شوز دائما. كنقلب على لي كوردوني ديال هاد لي دو فيكتور وكنحسب ديك الساعه البرودوي سكالير. سي بون. مزيان. بالنسبه لا ميثود لا دوزيام ميثود شنو كنديرو؟ قلنا بلي باش اننا نحددو ليكواسيون كارتيزيان خاصنا جوج ديال لي دوني. شنو هما؟ خصنا نعرفو لو سونتر ديال هاد لا سفير وخصنا نعرفو الغيون ديال هاد لا سفير هادي. حنا شنو كنعرفو بلي سي دي est un diamètre de la sphère S. donc le milieu ديال سي دي راه هو لو سونتر ديال لا سفير ديالنا. سي بون. دونك حنا دابا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نلقاو لي كوردوني ديال I le milieu du segment CD. donc on considère I le milieu du segment CD. باش نلقى لي كوردوني ديال I كنخدم بهاد العلاقه هادي. تكونوا كتعرفوا هاد العلاقه. عندنا شنو هما لي كوردوني ديال I x c plus x t sur 2. هنايا لوردوني y c plus y t sur 2 و باش نلقى لو كود كندير z c plus z t sur 2. سي بون. انا غنطبق هاد العلاقه هادي باش نلقى لي كوردوني ديال I. شنو غنلقاو في لي كوردوني ديال I؟ غنلقاو 5 sur 2 moins 3
et 1/2. C'est bon. D'abord, on a les coordonnées du milieu, les voit le centre de la sphère. Donc, la sphère S est de centre I, les coordonnées et de rayon CD sur 2. يعني المسافة CD اللي هي le diamètre كتقسموها على جوج. إلا حسبنا la distance CD غنلقاو la racine de 14. C'est bon. نقسموها على جوج دونك هذا هو le rayon. Racine de 14 sur 2. Vas-y. Alors, une équation de la sphère S est donnée par x moins A. Je n'envoie A. هو l'abscisse ديال le centre. C'est bon. X moins A au carré plus Y moins 3, plus 3 au carré plus Z moins 1/2 au carré est égal à quoi? Est égal au rayon au carré. Le rayon au carré, je vais 14 sur 4. 14 sur 4. Donc, هنايا فاش حطيت انايا هاد l'équation هادي تيبقى ليا غير انني نديفلوبي. دونك غنخدم هنايا لي زيدونتيتي ريماركابل غادي نديفلوبيهم باش نلقى exactement الريزولتا اللي لقينا قبيله. غنلقاو لو ميم ريزولتا. صافون. دونك غنلقاو اس l'équation ديال لا سفير ديالنا هي x carré plus y carré plus z carré moins 5x plus 6y moins z plus 12 est égal à 0. C'est bon. بشويه عليا تنديفلوبي هنايا باش ما نغلطش في الحساب. C'est bon. دونك عقلوا مزيان الله يرضي عليكم باش اننا نحددوا l'équation pour déterminer une équation d'une sphère définie par un de ses diamètres. Il y a deux méthodes. La première méthode, on utilise la relation Cm scalaire dm est égal à 0. Et la deuxième méthode, on cherche le centre et le rayon. C'est bon.